اخوانا الاعزاء الكرام، يعاود لكم ابو دلف اليوم بحلقه جديده، وان شاء الله راح تستفادون منها، وراح نكشف لكم احد العملاء الساقطين الذين باعوا جهاز المخابرات وباعوا نفسهم للاجنبي. اخواننا طلع قبل كم يوم طلع هذا الهقطي اللي هذا المنغولي يقول بعد ما حد يتواصل ويا ابو دلف، وقرروا اهل تكريت ما يتواصلون ويا ابو دلف. يابا ما يخالف، قرروا اهل تكريت زين. وتعرفون هذا اللي يدعي روحه انه لطيف المنغولي الشبيه اللي حاط كذوبة الشبيه وهو صوره ويا اليهود ويا الناس، تعرفون كل زين. اخواننا رأسا خابروني المقربين على الرئيس العراقي جدا الذين كانوا وياه بعد احتلال العراق، قالوا قل له اللطيف راح نعطيك، حتى لا يقول يعني لا يقول انه هم يقولوا قالوا لي بعد ما راح يتواصلون ويا ابو دلف. لا يابا لا يتواصلون، خذها مني اللطيف، هاي قصه من الرئيس. اخوان يوم من الايام واحد قال له للرئيس، قال له سيدي قاعد يقولون عليك انت قتلت خالد عدنان، هذا عدنان خير الله وخالد عبد المنعم اللي كان امين عاصمه اتوقع، خالد عبد المنعم رشيد. فباوع له قال له يابا احنا دولة مو عصابة، احنا عليش نقتل وعليش نسمم، احنا دولة، احنا اللي مو خوش ادمي حتى من قرابتي نطقوا على خشمه ونوديه محكمة، واللي يريد يصير خلي يصير. قال له يابا احنا دولة احنا مو عصابة، هذول العالم ما قاعد يعرفون شنو الدولة وشنو العصابة. قال انا لما ما حلت فاضل البراك وقررت اعدام فاضل البراك، قال احنا دولة ما خفنا، وفاضل هو من ولد عمي وغيره من ولد عمهم اللي عدمهم الرئيس. فهمت شلون؟ اللي طلعوا عن مبادئ وبيهم من خان ومن سرق. فاضل براك ما خان، فاضل براك سرق، عنده شغلات مالية غلط. نعم فاضل براك اطلعت على كل ملفه، ماكو كل شيء، ورحت وسولفت لكم ورحت للسجن مالته وللزنزانه مالته بالمتعدده ورا احتلال العراق، واطلعت عليه وتواصلت مع الناس اللي توقفوا وياه وحكيت لكم القصه مالته. فنرجع على الرئيس، طبعا هاي ورا احتلال العراق، قال يابا نطقوا على خشمه ونوديه على المحكمه، واللي تقرر وانا اوقع. قال انا ما عندي بن عام بن خال بن هاي. فقال هذولي عدنان خير الله وخالد عبد المنعم هذولي كسروا ظهري من راحوا، هذولي من اصدق الناس الي وعوفنا من القربه اللي كانوا ويا عدنان. قال خالد، قال هذا صديقي من ايام الشباب. فيا اخوان هاي رساله هذا شو اسمه المنغولي. ترى انا ما ناسيك، لا تخاف، ما ناسيك، بس مرات يصير عندنا مطر، شوف هسه الجو شلونه يا منغولي باع الجو، فمرات انا يعني تسامحني اذا تاخرت عليك. اخوان اليوم نتحدث عن العميل خضير العبيدي، ضابط المخابرات السابق الذي كان يعمل على الساحه الخليجيه. اخوان خضير راد يتواصل وياي كتر روحه، وهذا موجود سليمان جدريه وموجود لطيف، واذا ينكرون اكو تسجيل موجود. ولطيف توسل بي قال لي بس ساعده، قلت له نهائيا ما ساعد هذا خوش. وجدريه حتى سجل لي وانا احكي وياه، وموجود التسجيل عندي، ودزال من دزال خضير، وخضير دزال اياه. اخوان خضير كتر روحه يريد يحكي وياي، تالي اخر شيء قال لي انا محكوم بالاعدام وانا مطلوب، وظل يحكي لي قصص ما انزل الله بها من سلطان. وهاي الحديث اللي قال لي اياه كله مسجل عندي، لان انا هذول هيك نماذج تخاف من عندهم، لازم توثق هالشغله. تالي لما ما انا اخوكم عقبت عليه، اخوكم انا ابو دلف، لما ما عقبت عليه شفته لا مطلوب ويشتغل وكيل لنا من الوطني ومقيم بالكويت خوش، وعنده صادر جوازه مال سفر قبل كم شهر، وصادر ورايح مسوي معامله من السفاره العراقيه بالكويت خوش. ورديت دزيت الهيا قلت له ولك يا مثبور تقول لي انا مطلوب ومحكوم بالاعدام. اخوان اللي عليه امر استخدام بالقضاء العراقي يوقفون معامله اعطاء اصدار جواز،
الا يكمل اموره. فهذا انسان كذاب وسافل وما عنده اي مصداقيه بالكلام ما عنده. فانا يعني من واحد يحكي وياي، هواي ناس تخابرني ويحكون وياي، اخلي يتهم تالي ما تالي الزمه واقول له خلي. مثل هذا محمد كينا قبل كم يوم يحكي وياي ويريد ما يجيب بالاخير قلت له اقول لك انت محمد تريد نحكي على شيخ سلمان، دروح اخوي دروح شوف لك غير شغله العب بيها. فنرجع على خضير العبيدي. خضير ضابط معروف بالدائره، انسان تافه وانسجن عده امرار، وللاسف المدام من ضحايا صافي بحر. تعرفون اخواننا انتم في جهاز المخابرات الوطني العراقي اللي انتم في يوم من الايام خصمي، وانا احكي عنكم اللي احكي عنكم من بطولاتكم وما خايف. انتم خصمي في يوم من الايام لان انتم خصم شريف عندي. انا ما استهدف احد، لو اريد استهدف كان استهدفت اللي لاحقوني واللي ركضوا وراي من جماعه الحاكميه اللي كانوا يفترون وراي، ما استهدفتهم، بالعكس بعد هذا واجبه، كل واحد بواجبه. نعم اخواننا، اشتغل هذا على الساحه الخليجيه وصار بال 2091 من دخل جيشنا العراقي للكويت. طبعا هذا كان خطأ فادح، هو دخل وداوم في دائرة أمن الدولة الكويتي اللي هي تابعة للمخابرات العراقية اخوان، وبقى يعني ما خلى سيارة ما باقها، لا خلى ناس ما اعتقلهم، بل اشترك بعمليات القتل بالكويت من كانوا يداهمون. نعم هذا خضير انسان ساقط وما عنده لا ذمه ولا ضمير. وراء احداث ال 91 كيفان وبالسالميه الاعتقالات اللي صارت والهاي كله هو وراها، بل اشتغل بنقل الارشيف الكويتي اللي كان بامن الدوله، هو من نقله وهو ما كان مسؤول عنه، وبعض من ارشيف وزاره الخارجيه المهم اللي اخذته المخابرات العراقيه، وطلعوا اكو ضباط حاكين كم حكايه وانحبس من عندهم. هذا يمكن واحد جنابي اللي كان سفير اللي اخوه كان قبل مستشار رئيس الديوان بوقت احمد حسن البكر، وطلعت اشكره ولقوا القبض عليه وانحكم. حاكي له حكايه من السفير الكويتي وهذا كاتبها وناقله ولقوها بالارشيف. نعم اشتغل خضير وبقى بيه لحد ما انسحب الجيش العراقي واخذوا الكويت اهلها. نعم، وحتى اشتغل بنقل الاسرى الكويتيين اللي نقلوهم للعراق اول مره للبصره وتاني نقلوهم للمحافظات، هو كان واحد من عندهم. نعم، وكان انسان فعال وهو يتواصل مع سبعاوي ويتواصل. هو يدور، هو 24 ساعه يدور على كل المنصات لازم يعرفها حتى يعطي معلومات عنها. فاجى راد يحاول عليه ما عليه ما ادري شنو، هاي جاني سليماني جاني هذا المنغولي، قلت لهم ابدا هيك عميل انا ما اريد، اتصل بي وثلاث اربع مرات اضربه بلوك، يحكي حكايتين 3 حكايات ما ادري شنو اضربه بلوك. قال لي انت حاكي علي ام سليمان؟ قلت له نعم حكيت عليك، انت واحد رخيص وواحد جاسوس وانا ما حطيت بيه جاسوس. نعم العراق عراقنا، تفتهمني؟ وانت عيب عليك. قال لي لا. قلت له شلون انطوك الاقامه بالكويت؟ قال لي شلون انطوك اياها الاقامه؟ انت ضابط مخابرات بالكويت، كنت بالاحتلال، شلون انطوك اياها؟ زين، جندي عراقي جنسيته اجنبيه، لجماعه اللي راحوا شردوا وحصل على الجنسيه، وجنسيه اجنبيه من اقول لكم جنسيه اجنبيه يعني افتهموني. راح نزل قالوا له انت كنت عسكري، وانا قلت للاخوان الكويتيين من خابروني، قلت لهم جندي عراقي كان سايق تنكر مال ماي وجنسيته اجنبيه خوش، وكان يودي ماي لجماعته الاخوانه اللي بالعبدلي. قلت له منعتوا دخوله الكويت وطردتوه، كيف هذا ضابط مخابرات كان ويشتغل على الساحه الكويتيه وانتو خالينه؟
المهم رادوا انه يعالجون الموقف وياي، رادوا انه هم اتصلوا بي على مود من بديت اشرح، بديت انوه عليه. خوش، فقلت لهم كضوا صخلتكم وقعدوها يمكم، واذا يخابر بالليل ويفشر ويهدد ترى ما عندي كل مانع اطلع افضحها فضيحة الله اكبر واسويها قضية رأي عام كويتي، لان ماكو شيء. اناشد الشيخ مشعل، اناشد مدير امن الدولة، اناشد وزير الداخلية، شلون خالين على اراضيكم ضابط مخابرات عراقي في وقت العراق من دخل الكويت هو كان ضابط بالمخابرات بامن الدولة يداوم، المخابرات العراقية اللي كانت تداوم بامن الدولة، شلون خليتوه؟ اعطوني التفسير، يلا اعطوني اياه. والله يا خضير فلا اجوز من عندك، واصبر لي راح اطلع على شاشات التلفزيون. اصبر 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 عليه، اصبر، ظل فشر وظل هددني وظل ارتكب، شو تريد تسوي روح سوي، ولكن انت واحد تبيع عرق. هسه راح نحكي قضيتك. اوكي. وكان عمي هذا من المقربين من سبعاوي بالكويت، مقربين، وياخذ الاوامر مال الاعتقالات ومن ابو حسن علي حسن المجيد، وينفذ كل اوامرهم الاعتقالات. يلا تفضلوا اخذوا لكم هيك واحد منتوف. زين اخوان، يلا انا شو اقول لكم؟ اقول لكم هذا عميل، صدقوني عميل. زين، طب البيوت الكويتيين سرقهن، باق سياراتهم، نقلهن للبصرة هو وخليل ابراهيم العبد، خليل بنكة. نعم، نقلوا السيارات الدرجة اولى اللي كانت بوقتها بالميناء 91 90، هذن اللي كان الريموت كنترول، كان بعدها ما داخل ريموت كنترول بالعراق. خوش، تالي اشتغل بالسيطرة مال المطلع. ليش سووا بالسيطرة مال المطلع؟ حتى الحرامية ربعه وهو يقدر يطلع السيارات اللي بوقهن ويطلع الشغلات، لان كانت سيطرة المطلع سيطرة قوية جدا حسب ما قالوا لي ضباط المخابرات، انا ما رايح بس الشهود ما اللي شهدوا عليه. نعم. وراها مال انسحب الجيش، هو انسحب وين صار؟ بالبصرة. وراها صارت احداث ال91 تعرفوها بالبصرة. كنت اشوف خضير بباب سجن البصرة اللي كان بالتحقيق ويا ذولي اللي قاموا على الدولة وحرقوا دوائر الدولة وباقوا وفعلوا بنات العالم، ظلوا يلزموهم. من اللي كان بالتحقيق؟ هو خضير. انا اشوفه عنده التيمة ومرات يسوق كابرس، واقف بباب السجن والعوائل برا، وكل ساعة يروح على وحده ويتواعد وياها ويطلع وياها العصر ويسوي ما يسوي. هو يا جماعة هو سافل. يعني شو اقول لكم؟ ام خنساء ضحية من ضحيات صافي بحر. وتعرفون اخواني شنو قصدي من صافي بحر؟ تعرفون صافي بحر من كان ياخذ النسوان، بعض النسوان، مو كل نسوان، لا بعض، انه معدودات. والرئيس حكيت لكم شلون دز على المرأة وشلون حقق وياها الرئيس نفسه شخصيا، واعترفت له المرأة، قال لها روحي يمه لبيتك. زوجة واحد من زميلكم من كان يراقب تليفونها، والقصة اللي تعرفوها انتم ونحبس عليها صافي. زين، خضير صار بالبصرة وظل يشيل ويحط ويجيب ويحط. طبعا رجع على موضوع الخليج، دول الخليج. دول الخليج كان مديرها اياد عكاشي الله يرحمه، فهو من ضمن المحافظة اللي تجاور الكويت هي البصرة، فهو ظل يتصل بياد عكاشي، يسولفوا لي الولد ضباطكم وزملائكم ومدراءكم، يقولوا لي هذا من كان يجي اصلا ما نحترمه ولا نطيقه ولا نخليه يطب ولا بالمكتب، يوقف وقفه وناخذ الاوراق للريده ونقول له روح الله وياك. قلت له مش عجب، قال انسان سافل ورخيص وما يعني التقويم مالك كلش زفت. اوكي. كان خضر يعمل بالقرب من المعاون. اوكي. وكان كان جابوا للبصرة بوقتها خليل ابراهيم العبد، هذا يسموه خليل بنكة. فنسق وياه من؟ نسق ويا خليل، هو نسق ويا خليل وصار صاحب خليل، وظلوا البوكس هو مالهم،
واسكتوا خلوها. ما خلوا سيارة بالبصرة ما بقوا، ما خلوا مرة ما فعلوا بيها، ما خلوا شخص ما قتلوه وذبوه بالساحات. طبعا انا سولفت لكم القتل اللي كانوا يقتلون يحطون 10 15 بالساحات، يحطوهم الفجر. اللي كان يقود السيارة كانت اكو سيارة مال اسعاف وكان سيارة هاف لوري، يجيبون يذبون المعدومين بالساحات. هو واحد من عندهم هذا كان، وانا شخصيا شايفه ياخذوهم من السجن يطقوهم يم ساعة السعد الفجر، اكو دائرة مال ماي هناك يطقوهم يجيبوهم يذبوهم وين؟ بالساحات على مود ربعهم ينهزمون. من اللي كان يسويها؟ خليل بنكة وهذا خضير اللي هسه جاسوس بالكويت. نعم انا وعدتك وقلت لك راح اطلع احكي وراح اسوي عليك حلقات، وانتظرني راح اطلع عليك قناة رصينة تلفزيونية، طلع صورك وراح احكي عنك اللي اعرفه. نعم وطلعنا عليك بصمة مرتك، وطلعنا عليك كل ما يتعلق بيك طلعناهن، وطلعنا وعندنا بصمات عليك هواي. انت شلون توشي بالجهاز مالك، شلون توشي بحامد عقاب وربع حامد عقاب وحامد بجة وش اسمه صافي بحر. ما حكيت عليه لان صافي خويك، ما تحكي عليه تمدحه لان كان يساعد المدام مالتك. نعم تعرفون اخواننا في جهاز المخابرات شنو قصدي. اوكي وحكيت على الله يرحمه شو اسمه هذا، شو اسمه نسيته، مات توفى قبل فترة، الرفاعي. يعني هذا فقير انسان، يعني ما له شغله لا ينش ولا يهش، ورجال عرب وياه اللي يروح يتوسط له يسوي له كل شيء، وكان إله يتوسط له. اخوان اللي يحكي عليه هذا ماكو الرفاعي، كان هو إله يتوسط له. سولف لي مدير مكتب بميم 6 المكتب الاول، قال حسيب الرفاعي هو اللي خابر عليه كانوا يتوسط له، وروحوا سيلوا مكتب الاول. قال هو شو اسمه كان يتوسط له دائما الرفاعي ويخابرنا ويلح علينا، وهسه يطلع يحكي عليه. باعوا السافل باعوا، والنوب يخابرني يهددني ولك بابا انا ابو دلف، انا رجال اكو دولة تحميني، انا رجال ما عندي داده ماما شيء ولا. كان مفرع، قلت لك 100 مرة انا مفرع. خابرتني كم مرة وقلت لك بابا روح سوي شو تريد تسوي روح سوي. انا هسه اسوي قضيتك رأي عام بالكويت واطلع صورك وخليك بالكويت بعد. بابا هذول الكويت شعب عوائل، هذولي عوائل، فلان عائلة فلان عائلة فلان عائلة. وين يخلوك بالشارع انت؟ حتى لو ملتزميك مديرة من الدولة ما يخلوك يابا. انت كنت بالمخابرات تقصب قصب، وبقت سياراتهم وقتلتهم وعدمت ولدهم كيفان، وهسه انت جاي تريد تصير تهنجل عليهم. حاطين لك سيارة وقاعد بالعبدلي يا وليجي تستنطقه وتطق بالعالم منع. وسواق التاكسيات اللي ما ياخذ لك جنطة يودي لك اياها لاولادك، هذول العملاء اللي جاي تدربهم تسوي عليه منع، تقول لهم هذا كان عسكري بالكويت هتلي. حتى راح اجيب لك اسماء الناس اللي انت سويت عليهم ومنعت من دخول الكويت. بابا انا عودك كضني من اجل الكويت الزمني، انا ما يهمني خالي، انا راح اطلعك واشرشحك وراح احكي قصتك كاملة، راح اسوي عليك اجزاء كاملة. اخوان اشتغل ويا خليل، ظلوا يهربون ويسكي للكويت. خليل حطاه اكو سيطرات قصر اللي باتجاه الكويت، سيطرة اخر سيطرة عراقية، من بعدها ممنوع جيش يتقدم، قرارات متحدة. فاخر شيء انا بنفسي شفته بالسيطرة مال قصر، وانا قلت للسيد الرئيس من واجهته. نعم شو يسوي؟ اكو شلة مهربين، اعطيكم حتى الاسم، واحد اسمه كاسب ابو عيون الخضر. هذول كانوا عندهم شلة يهربون ويسكي للسعودية وللكويت، والارباح طائلة جدا. يعني تشتري ب100,000 تبيع ب2,000,000 ب3 ملايين، هيك مبالغ رهيبة جدا. منو اللي يمشيهم؟
اللي يمشيهم خضير. الكتاب منين؟ اذا لزموا كتاب من خليل. ومن اجت اللجنه رحت للرئيس وشكل لجنه تحقيقيه، اياد الدوري، تحيه له، والمرحوم ابراهيم علاوي، وقاضي من ديوان الرئاسه، ولقوا القبض عليهم واعترفوا، قالوا اللي كان يمشينا فلان وخضير بالسيطره يمشينا بامر من خليل بنكه. جابوا خضير للتحقيق، وابراهيم قال له اذا ما تحكي اقص راسك. حكى واعترف وسووه شاهد على خليل بنكه، خليل ابراهيم العبد. قال نعم يعطيهم كتب وهم وانا وقفوا لهم بالسيطره امشيهم، لان السيطره كانت من الاستخبارات ومن انضباط البحريه ومن امن البصره، فكان هو يوقف يمشيهم. شقل لك ذولي تابعين للدائره. نعم هذا اللي تشوفونه المعتوه. وتالي من اجت لجنه تحقيقيه على خليل بامر رئيس جمهوريه، من رحت واجهت رئيس جمهوريه وحكيت له على الجاي سووه بالبصره وباعمالهم، وشلون قاعد يقتلون بالعالم، وشلون يشمروهم بالساحات، وشلون قاعد يفعلون بالبنات، وشلون حاطين. اجى الرئيس دز لجنه ملخوهم تملخ، واخذوا خليل مكتف الكلبشات بيده واخذوه. ومن جملتهم مو بس هو شهد عليه خليل، كل الدائره شهدت عليهم بما فيهم السكرتير ماله، السكرتير مال خليل، وبما فيهم هذا ابو معتز العبيدي خضير الجاسوس، هو اول واحد شهد عليه ووطى عليه حوالي 12 ورقه افاده، نطع عليه باللجنه وباعماله، وشلون جاي يبوق، وشلون جاي يرحون من العالم يبوقون سياراتهم، وش قد قتل، وش قد فعلوا بالبنات، وش قد. اخوان ماكو دوله بال 91 92، ماكو دوله، احكام عرفيه صارت وتعرفونها، سقطت كل المحافظات. خضير انسان تافه سافل، اشتغل بتهريب الويسكي، اشتغل يبيع عرق، وهسه الان بالكويت قاعد يبيع عرق وما حد يحكي وياه. شقل لك هذا وكيل عند الجماعه بالكويت. زين انت اذا ما عندك شيء وانت مو جاسوس، عليش خابرتني الحكومه عليك؟ شوف خضير ترى كل شيء موثق، انت لعبت ويا واحد لحمه مر، عليش خابروني عليك؟ وعليش دزوا على ربعي واصدقائي وطلبوا منهم ان يتحدثون معاي؟ ايه نفس المكان اللي انت بيه عميل، نفسه. ليش طلبوا اجوا يردون يعني انه اوقف عنك؟ قلت لهم بالحرف الواحد ويسمعني ابو فلان وابو فلان، قلت لك اذا ما تكضون صخلتكم وتقعدوا تسكت وما تسكر وتدق علي تليفون وتخابرني وتفشر علي وتدز لي رسائل من رقم فلبيني وثاني رقم كويتي، وكل ما اسوي له بلوك يطلع لي من رقم. هوش قلت لهم راح اطلع اشرشحها، عودك من اجيكم للكويت قالوا لي السلام عليكم. قالوا الك دعوه مفتوحه من عندنا وعلى حسابنا. قلت لهم اشكركم، جيبي مليان فلوس، ممنون من عندكم، انا ما اروح على واحد. كضوا صخلتكم وقعدوها يمكم وربطوها. ترى اسويها رأي عام كويتي خليجي، ضابط مخابرات باحتلال الكويت هو موجود على اراضيكم. كيف اعطيتوه اقامه؟ اذا انتم ما تدرون فانا شاهد قاعد اقول لكم وعندي اثباتات، واذا انتم مغلسين فانا جاي انوركم، واذا انتم شغلين لمآربكم اللي انتم تردونها فكضوا صخلتكم احسن لكم. هاي حكايتي وياهم، وتواصلوا وياي وظلوا متواصلين وياي، وراحوا عن طريق ناس اصدقائي اعرفهم. انا الكويتيين اصدقائي، وانا رجال من الجنوب وهم اهلنا واخواننا ومتزوجين من العراق، والعراق متزوجين من عندهم، فاحنا ما ننكر هذا الشيء اخوان، ما ننكر. فاحنا بس نقول له اللطيف، نقول له ولك انت ابو معتز عندنا الرسائل مالتك موجوده من بدينا المشاكل ويا لطيف، انت مو اجيت قلت لنا انا وياكم على لطيف وهسه راح اسوي صفحات وهميه واظل اكتب على لطيف؟ هاي رسائلك موجوده والرقم مالك موجود، اذا تنكر وخلي يسمع لطيف. واحنا وياكم
ونشعل ابو وردت انت ظلت تكتب على لطيف، وموجود احنا عند موجوده الكتابه مالتك، والرسائل اللي تراسلت ويانا هم موجوده. وقلنا له خالي روح انت بكتر واحنا بكتر، ما لنا علاقه بيك، انت ما خليت شغله بس جيت تتواصل وياي، انا ما قبلت اتواصل وياك، وهسه وبعد انا ما اتواصل ويا عميل ما اتواصل، عميل على بلده لا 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 ما اتواصل وياه نهائيا قطعا. فاخواننا الاعزاء احنا نواصلكم حلقاتنا، وحلقات مثيره جدا وما راح تخلص. خوش، وتشكلت اللجنه قلت لكم، وجا بها اياد الدوري، وجا بها ابراهيم علاو، وجا بها قاضي من ديوان الرئاسه، وقرروا توقيفهم ونقلهم لبغداد، ونقلوا خليل بنكه بالامن العامه. هم مو عندهم بيم 6 لا بالامن العامه، حتى تعرفون اخوان، حتى تعرفون انا شقد معلوماتي قويه وشقد ما هاي. زين، اكو واحد طبعا راح اوافيكم، ما اريد اطول عليكم، اكو واحد اسمه القرعاوي، هذا طلع برنامج على خضير وموجود عندنا سحبناه عندنا، وحكى عنه وحكى كله صحيح اللي حكاه القرعاوي، وحكى عنه عن عمالته وعن رخصه وعن شلون ظل يخبر على زملائه، وما عندنا مانع يا نريد ان ننزله اياه. رد هو توسط ويا جدريه، وراحوا دفعوا فلوس الجدريه ومسحوا الحلقه، بس ما يدرون ابو دلف سحب الحلقه وموجوده عنده. خوش، انا جاي اقول لك خضير ليش انمسحت الحلقه اللي طلعوها وحكى عنك وطلع صورتك وكتب عنك فلان الفلاني باسمك الرباعي هم بعد مو بالهذا. ليش مسحها وشلون انمسحت؟ طينا ليش انمسحت؟ مو انت قلت الواحد وكو تسجيل عليك، قلت له هسه راح اخلي سليمان لان هذا صاحب سليمان، راح اخليه يشيلوها، ورحت دفعت فلوس خوش وحولتهن لصاحبك بتركيا، وردوا ومسحوا لك الحلقه.